أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل ويهلك الحرث والنسل ويهلك الحرث والنسل. والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ولبئس المهاد. ولبئس المهاد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.